الحمد لله بسم الله طرف جديد مع dialectuto.com. بالنسبة لهاد الفيديو غادي نشوفو بإذن الله مجموعة ديال الأشياء اللي تنستعملوهم ملي نكونو خدامين في وسط فوتوشوب. أول شيء عندي بعض ديال لي كالك أغير بلون فيه لا شيء، كالك فير فيه هاد لو سيركل بلو فير، لو جون فيه هاد لو سيركل بلو جون، و كالك أورانج فيه هاد لو سيركل أورانج. أول شيء اللي غادي نكتشفوه في وسط هاد الفيديو غادي يكون لي روبير كومونتي. غادي نشرح، غادي نهز لوتي دو ديبلاسمون لو كالك اورانج سيليكسيوني. لاحظوا نكليكا هنا وشنو تيوقع ملي تنديبلاسي تيبانو هاد لي تري. فهاد لي تري تيعاونوني على اساس انني نديبلاسي مثلا هاد لو سيركل اورانج يكون عنده نفس لالينيومون ديال لو سيركل فير، او يكون عنده نفس لالينيومون فيرتيكال اوريزونتال على حسب لو بوزوان. لاحظوا هنا غادي يجي في الوسط ديالهم بشكل صحيح او يجي في الوسط ديال لو سيركل جون. باش نافيشي هاد لي تري اللي سميتهم لي روبير كومونتي تندير افيشاج افيشي وعندي هنايا روبير كومونتي. لاحظوا بالعين غادي نديكوشي هاد لوبسيون روبير كومونتي، فهنا ما تيبقاوش يبانو باغ ديفو تيكونوا هما ديكوشي في وسط فوتوشوب. غادي نكوشيهم افيشاج افيشي ومن بعد روبير كومونتي يمكن لي نخدم بهم. ولاحظوا هنا يمكن لي نديبلاسي هنا هاد لو سيركل فير يجي في الميليو ديال لو سيركل جون، وكذلك في الميليو ديال لو سيركل فير اورانج. يعني اسمحوا لي يجي هنايا ميليو في لو سيركل اورانج وفي ميليو ديال لو سيركل جون بهذا الشكل غير بلي روبير كومونتي. شيء اخر كاين في وسط فوتوشوب افيشاج دائما افيشي، ولاحظوا كاين لوبسيون كونتور دو كالك كليك، وهنا غادي نسيليكسيوني مثلا لو كالك اورانج. شنو تيوقع تي ابليكي عليه ان كادر هنايا. فهاد لوبسيون تقريبا ديال افيشاج افيشي بحال اللي كاينه في إلوستراتور اللي عنده فيها الإلوستراتور. فاين فوا تنسيليكسيوني مثلا لو كالك فير شنو تيوقع تي ابليكي على هاد لو كادر غير باش يقول لي زعما كاين فوتوشوب لو كالك فير هو هذا اللي كاين هنايا. فغادي ندير افيشاج، غادي نديكوشي هاد لوبسيون افيشي، غادي نحيدها كونتور دو كالك. اوتر اوبسيون شنو غادي تنحتاجوها من تنخدمو مثلا افيشاج افيشي وعندنا لا غري هنايا والراكورسي ديالها كونترول لو اي كوميرسيال. فكليك هنايا وتيبانو هاد لي بتي كارو في هذا المكان ديال لا زون دو ترافاي. فبعض الاحيان تيقد يكون عندي ان بوزوان مثلا نخدم بلا غري باش ننظم العمل ديالي، ولا يكون عندي هذاك الشيء يعني بالعباب ديال جوج مربعات او على سبيل المثال بهذا الشيء. فباش نحيدها يعني نفس الخطوات افيشي افيشاج ومن بعد غري هنايا. اوتر اوبسيون مثلا غادي نخدمو بهم هما لي روبير. غندير افيشاج غادي نشرح شنو لي روبير. اول شيء غادي ندير افيشاج وهنا ريغل والراكورسي كونترول ار. فهنايا تيكون عندي اون ريغل اوريزونتال اون ريغل فيرتيكال، وكيفاش نخدم بهم تنكليكي في وسط هاد لا ريغل، نبقى مكليكي بوطون غوش ونكليكي في وسط لا زون دو ترافاي، ما نحيدش لي دي بوطون غوش. ولاحظوا تما كتيبان لكم مكتوب 203 بيكسل. فلا حيدت لي دي من لا سوري عندي ان روبير، هادي ريغل وهذا روبير. في اي وقت ممكن لي نديبلاسي الروبير اليمين اليسار. علاش يصلح الروبير؟ باش نعرف مثلا منا كاين منا حتى لهنا كاين 156 بيكسل 175 بيكسل، وهاد لي زوبجي كاملين يمكن لي نحطهم بحال هكا يعني، ونخلي هاد البلاصه نكتب فيها لو تكست ولا ندير فيها شيء معين. فهاد لي روبير بعض الاحيان تيكونوا مهمين اننا نخدم بهم. ملاحظه يمكن لي ندير مجموعه ديال لي روبير نفس العمليه كليك ونجليسي بحال هكا على اليمين. في اي وقت يمكن لي نديبلاسي الروبير ا غوش ا دروات، كيما يمكن لي ندير دي روبير اوريزونتال يمكن لي ندير دي روبير فيرتيكال. بمعنى غادي نجي في هاد لا ريغل اللي كاينه الفوق نكليكي في اي مكان نبقى مكليكي ونجليسي لتحت بحال هكا ونديبلاسي هاد لي روبير بشكل على حسب مثلا الخدمه اللي تنخدم بهم حاليا. فشيء اخر مثلا لاحظوا هنا في هاد لا ريغل بوطون دروا وممكن ننزل او نبدل لونيتي دو ميزور، هي بيكسل نقدر نشرحها بوز سنتيمتر مليمتر على حسب لو بوزوان اللي بغيت. اون اوتر شوز مثلا عندي هاد لي روبير بغيت نكاشيهم، ملاحظه بغيت نكاشيهم ماشي بغيت نسوبريميهم. فغندير افيشاج ونجي لهنايا افيشي شنو عندي روبير كونترول يعني راكورسي كونترول هنايا دو بوين. فغادي نديكوشي روبير لاحظوا ما تيبقاوش يبانو. افيشاج افيشي نعاود ندير روبير فتيبانو لي روبير اللي عندي. اوتر شوز في لي روبير ندير هنا فيروي لي روبير، ولاحظوا ما تيبقاش عندي يعني ما يمكنليش نديبلاسي لي روبير فتيبقاو ستابل هنا بحال هادو فيروي. غادي نرجع افيشاج ونديكوشي لوبسيون فيروي لي روبير افيشاج effacer les repères. فهنا تيمشيو يعني كاريمون لي روبير. اوتر اوبسيون بعض الاحيان تتكون مهمه، الانسان ملي تيصاوب مثلا اون ماكيت ديال سيت ويب ولا شي حاجه يقد يخدم بلي نوفو روبير. فبغيت مثلا بالضبط اوريزونتالمون ما بغيتش نخدم مانيوالمون نقدر ندير نوفو روبير ونقول ليه اوريزونتالمون بغيت يكون عندي دي روبير شحال تيساوي سبيل المثال 150 بيكسل. اوكي ولاحظوا
هنايا اوتوماتيكمون هبط ان روبير ديال 150 بيكسل. او العكس ندير افيشاج نوفو روبير، غادي نقول فيرتيكال مثلا يكون عندي 50 بيكسل اوكي، وهنا رديتو البال كريي دي روبير اوتوماتيكمون. ملاحظ انا بغيت نسوبريمي ان سول روبير ماشي كاملين، لا درت افيشاج افاسي افاسي كاع لي روبير، بغيت مثلا سوبريمي غير هاد الروبير بوحدو، نكليكي عليه ولاحظوا نرجعو في هاد المكان ديال لا ريغل، غير هنا في وسط لا ريغل بهاد الشكل اللي عندي هنايا، فهنا تيكون شيء ايجابي.